أهلا بكم. رجعنا لكم أعزائنا المشاهدين مرة تانية نستكمل كلامنا عن حواديت بلدنا. كل سنة وانتم طيبين إن شاء الله. غدا السبت بداية عام دراسي جديد. أعتقد إن العام الدراسي ده هو عام غريب شوية قبل ما يبدأ. عام درامي. السيد الوزير يعني فيه تخبط شديد. مرة يقول لك الكتب لسه ما اتطبعتش، مرة تانية يتقال مدارس الصيانة ما اكتملتش، بعد كده طلعوا لنا بحتة ما لغينا الامتحانات نص السنة وخش مش عارف على ايه. يا جماعة انتوا مش عارفين ان الدخول المدارس ده من اكبر الاعباء اللي بتواجه الاسر المصرية؟ مصاريف مدارس، مصاريف لبس بيغالى فيه جدا بالنسبة للمدارس الخاصة، دروس خصوصية طبعا دي مافيا الحكومة مش قادرة عليها ومش هتقدر. التعليم تقريبا او دروس خصوصيه تلتهم حوالي 40% من دخل الاسره المصريه على اي مستوى، فقيره متوسطه او حتى طبقات الاغنياء. الدروس الخصوصيه آفة وبيتحكم فيها مافيا، والمافيا دي ممتده من الوزاره فوق لغايه اصغر مدرس تحت بيدرس خصوصيه. يعني سؤال، هو يعني ما فيش حد ربنا فاتح عليه في وزارة التربية والتعليم من الخبراء والمستشارين والمساعدين واللي بياخدوا عشرات الآلاف من الجنيهات يعملوا كتاب كده زي الكتب الخارجية اللي بنجيبها لعيالنا؟ ده كتاب وده كتاب. الكتاب الخارجي بسيط وواضح ويوصل لك على طول، يفهم الولد. الكتاب المدرسة كله عقد، كأن حد قاصد يخلي كتاب المدرسة كله عقد عشان الناس تشتري الكتاب ده. واعتقد لو اجهزه رقابيه دورت هتلاقي معظم المسؤولين في وزاره التربيه والتعليم شركاء في المطابع اللي بره او مستفيدين بهذا الاوضاع. لان لو مش مستفيد لازم يتحاكم انه سايب الكتاب المدرسي الرسمي بالشكل ده. ما هو يا اما مستفيد يا اما غبي مش عارف، لازم يتحاكم. هنفضل لغايه امتى هنطبطب بقى ونتكلم؟ ما ينفعش، دي بلدنا. تعليم، ارحموا الناس شويه. وللاسف مع كل الاعباء دي يعني نلاقي الدنيا مش يعني مش متظبطه برضه حتى في التعليم. يعني التعليم سيء متخلف، العمليه التعليميه ما فيهاش اي نوع من جذب لاولادنا والشباب. ده بيخلي حتى اطفالنا مراحيل المدرسه كده كارهين المدرسه ومش عايزين يروحوها. طبعا ناهيك بقى عن استغلال المدارس الخاصه في المصاريف ورفع المصاريف. طب رفعتوا المصاريف ليه؟ قال لك اصل الدولار غلي، واسعار اللبس بقى اللي ولعت نار، وطبعا الاتوبيسات يعني ولي الامر ده مستنزف استنزاف مص دم. فين مسؤولي وزاره التربيه والتعليم؟ مش موجودين. كل سنه لازم نقول يا حكومه يا دوله. مفيش دوله في العالم من اصحاب التجارب اللي نهضت واتطورت الا اهتمت بالتعليم. ويبقى السؤال المهم في بدايه كل عام دراسي، هو احنا عندنا تعليم؟ اكيد الاجابه معروفه لينا كلنا. مش عارف، مشاكل كتير قوي والله في بلدنا دي، وربنا يستر يعدي على خير ان شاء الله. بس برضه ان شاء الله عندنا امل ومتمسكين بالامل. يمكن موضوع شركات الصرافه، طبعا شركات الصرافه عليها علامات استفهام كتير أثير حواليها الفتره اللي فاتت، ان هي كانت بتساهم في المضاربه على الدولار رفع سعره. ده حتى خلى السيد رئيس مجلس النواب الدكتور علي عبد العال يطالب ويحفز النواب ان هم يقدموا قرار او قانون بالغاء شركات الصرافه. طبعا في الوضع الاقتصادي ما ينفعش، شركات الصرافه لها دور في المنظومه الاقتصاديه في كل دول العالم. طبعا لكن احنا الناس بيدوروا على حلول. بالتاكيد الاوضاع الاقتصاديه يعني فيها ازمات دلوقتي، لكن بامانه في دايما البنوك الوطنيه لها كده يعني تديك بريق امل. في توجه دلوقتي من ايجابي من البنوك لانشاء شركات صرافه والتعامل على الدولار يعني في اوقات اكبر
بالتأكيد إمكانيات البنوك تسمح بضبط سوق الصرف وتداول العملة الصعبة. لكن بالتأكيد هيكون الكلام ده لازم يكون في ضوابط، في مزايا، في أي يعني عايزين نعرف أكتر. عشان كده احنا معانا على التليفون الأستاذ يحيى أبو الفتوح، نائب رئيس مجلس إدارة البنك الأهلي المصري، هيكلمنا عن هذا الموضوع. مساء الخير أستاذ يحيى. مساء النور يا فندم، أهلا بحضرتك. تقييم حضرتك لخطوة اتجاه البنوك لإنشاء شركات صرافة، وهل البنوك قادرة على تقليل المضاربات على الدولار بهذا الشكل، ولا هيكون دورها ايه بالظبط؟ هو بالفعل في شركات صرافة طبعا بعض البنوك مثل الشركة التابعة لبنك مصر، واحنا بندرس حاليا برضو مدى امكانيه تاسيس شركه اخرى تكون تابعه للبنك الاهلي وليها عدد من الفروع هي الهدف منها الدخول في السوق والتعامل بشفافيه بطريقه التعامل، لان شركات تابعه للبنوك الحكوميه لا تستطيع ان تقوم باعمال مخالفه او اعمال غير منضبطه يعني. طيب حضرتك ايه الضوابط اللي هي محدده او اللي ممكن تكون على شركات صرافه التابعه للبنوك؟ الضوابط هي بيحددها البنك المركزي. هو الضوابط ان انت في نهايه كل يوم عمل لازم تكون متصل باحد البنوك. كل شركه صرافه لازم يكون عندها اتصال باحد البنوك، وعندها تقوم بتوريد ما يزيد عن اموال الفائض البيع والشراء لاحد البنوك المرتبطه بها، وبالتالي في عمليه ربط دائم ما بينها وما بين البنوك وما بين البنك المركزي لضبط عمليه السوق. طيب حضرتك، هل في هناك وسائل ممكن تشكل عامل جذب المواطن؟ لان طبعا انت عارف حضرتك دلوقتي الدولار له سعرين، يعني السوق سوداء وغير شرعيه، والسوق المصرفيه السعر العام الرسمي الموجود. البنوك هتقدر ازاي تجذب المواطن؟ هل هيكون في يعني هيكون السعر بالسعر الرسمي، ولا هيكون له يعني زياده اكتر شويه، ولا ايه؟ لا حاليا طبعا احنا مرتبطين بالاسعار في هامش ربح المفروض محدد من قبل البنك المركزي فوق اسعار البنوك، وتستطيع شركات الصرافه ان تتكسب منها حوالي 10 قروش في اليوم، وزائد ان الفارق ما بين البيع والشراء. ولكن نامل الفتره الجايه طبعا هي هتكون بدايه. طبعا كل ما السوق هتقرب بالسعرين ما بينهم وبين بعض، كل ما هيكون في شركات الصرافه هتقدر تشتغل بشكل اكثر. بس لازم نكون متواجدين. اعتقد القرارات اللي اتخذت في خلال الفتره اللي فاتت، سواء البرنامج اللي اتعمل واتعرض على صندوق النقد الدولي وتوافق من الخبراء وجاري الانتهاء منه والتوقيع عليه، مع الاجراءات الحكوميه اللي هتساعد على عمليات التصدير وخفض الاستيراد، بدء عمليات السياحه ثاني مره اخرى زي ما احنا ملاحظين في الفتره اللي فاتت، اعتقد ده هيساعد على وجود موارد جديده. طول ما في موارد كل ما السعر هينضبط مع بعضه. هي المشكله خلال الفتره اللي فاتت هو عدم وجود موارد كافيه تقابل الاحتياجات من الناحيه الاخرى. طب هل تعتقد حضرتك خلال الفتره الجايه هيتم السيطره بشكل كبير على السوق السوداء، وهيكون تقارب الاسعار بين الرسمي والغير الرسمي؟ تصوري ان السيطره على السعر هيكون من خلال زياده المعروض. زياده المعروض ده لن يجي مش بقرار من حد، لكن ده من خلال عمليات زي ما قلنا السياحه ترجع، التصدير يزيد، الاستيراد يقل. كل هذه الاجراءات مع بعضها هي اللي هتعيد للسوق انضباطه مره اخرى. طيب حضرتك شايف ان الخطوات القادمه زي صندوق يعني خطوه قرض صندوق النقد الدولي، هل حضرتك شايفه كحضرتك رجل اقتصادي ورجل مصرفي، شايف تاثيره هيكون ازاي على الاقتصاد في مصر؟ هو قرض الصندوق في حد ذاته مش هو الهدف، لانه لوحده ما بيحلش حاجه. نعم. لكن احنا بنقول الحل هو عباره عن ان في حزمه اجراءات اقتصاديه، في برنامج حكومي تراجع ما بين البنك المركزي والوزاره والحكومه، اتوافق من البرلمان، اتعرض على الخبراء في صندوق النقد الدولي. كل هذه المجموعه مع بعض من ضمنها هيكون القرض اللي متاخد، لكن هو في الاساس هو موافقه على برنامج كامل. لو برنامج الفترة الجاية بقى هي اللي يتحدد، لو ابتدينا فعلا نطبق هذا البرنامج مع القرارات اللي سمعنا برضو ان وزارة الاستثمار شغالة على بعض الاصلاحات سواء في قانون الاستثمار عشان يتواكب مع احتياجات الناس وبعض القوانين الاخرى، كل هذه مع بعض مع قانون القيمة المضافة، كل هذه الحاجات مع بعض لو اتطبقت وابتدت فعلا تفعيلها بشكل جيد، اعتقد ان ده ممكن يؤدي الى تحسن كبير في الاقتصاد المصري ان شاء الله. ان شاء الله. استاذ يحيى أبو الفتوح، نائب رئيس مجلس إدارة البنك الأهلي المصري، نشكر حضرتك
على توضيحك للموضوع ده. شكرا يا فندم. الموضوع اللي بعد كده هنتكلم عن موضوع الشركات المحمول، قطاع الاتصالات تحديدا. يعني برضه هنتكلم عن موضوع حته بقى الخنق والمسك والسيطره على السوق والكلام ده كله. الحكومه اعلنت عن طرح مناقصه ل يعني ترخيص للجيل الرابع. الجيل الرابع احنا دلوقتي شغالين بالجيل الثالث، الجيل الرابع طبعا فيه خدمات اكتر. بره على فكره في دول اوروبا وصلوا الجيل السادس والسابع يعني. تمام. الجيل الرابع المحمول طبعا حطت شروط. مرفق تنظيم هيئه مرفق تنظيم الاتصالات قرر طبعا حط الشروط، ان من ضمن الشروط ان هو يكون قيمه الترخيص تقريبا للشركات الثلاثه اللي هي موبينيل واورنج وفودافون اتصالات تقريبا قيمتها 23 مليار جنيه بالتقسيط، هيدفع نصها بالدولار. زي هنرجع تاني زي ما احنا قلنا قبل كده. احنا قلنا ان قبل كده ان الشركات دي الشركات العالميه تحديدا مش هتدخل لمصر دولارات، مش هتعومك، مش هتديك اي حاجه. هم عايزين ياخدوا من البنوك هنا دولارات ويدفعوها للحكومه، وبعد كده يعملوا ارباح بالجنيه يحولوها لدولارات ويطلعوها بره. هو ده اللي هم عايزينه. عشان كده الشركات دي تحالفت وما تقدمتش للمناقصه في محاوله للضغط على الحكومه، والحكومه قالت لهم هاتوا تمويل لكم من شركاتكم الام في الخارج. طبعا بالتاكيد الكلام ده يعني بالتاكيد يعني هيكون له تبعات بعد كده وهنشوفها. وعشان نستوضح اكتر معانا على التليفون الاستاذ هشام المنياوي، يعني هشام المنياوي مدير تحرير جريده المساء والصحفي المتخصص في شؤون الاتصالات. مساء الخير استاذ هشام. مساء الخير يا استاذ ايسر، بس تصحيحا هشام المنياوي اسمه هشام ابو الوفا. المنياوي دي كانت حقبه مختلفه. ماشي. اسمي هشام ابو الوفا. بص يا استاذ ايسر، يعني خليني اتفق معاك في مجموعه من النقاط الاساسيه، وهي ان مناخ الاستثمار في مصر لابد ان يكون فعلا مناخا جاذبا للاستثمارات الاجنبيه. تمام. 2، ان حل ازمه الاقتصاد المصري لا تتمثل في انك انت تضغط على الشركات العامله في السوق، ولكن في انك تيسر على الشركات العامله في السوق خاصه الاجنبيه منها حتى تستطيع ان تدخل استثمارات، المزيد من الاستثمارات في السوق، وبالتالي توفير المزيد من فرص العمل. لان معروف ان الاستثمار بشكل مباشر بيوفر فرص عمل تساهم الى حد كبير في حل ازمه البطاله. اللي حاصل في شركات المحمول او في قطاع الاتصالات وتكنولوجيا المعلومات المصري ان هناك سياده دوله. سياده الدوله دي بتفرض على الجميع ان هو يعمل تعظيم سلام وينفذ ما تقوله الدوله. تمام. طيب اذا تعارضت سياسه الدوله مع سياسه الشركات الخاصه، من يكون الفيصل او ما هو الفيصل؟ الفيصل ان حضرتك تجيب شركات المحموله اللي معترضه على رخصه الجيل الرابع او تراخيص الجيل الرابع وتقعد تتناقش معاها في الشروط التي وضعتها كدوله، التي وضعتها الدوله اللي ممثله في جهاز تنظيم الاتصالات، حتى تتفق مع الشركات على صيغه سليمه وصحيحه لتعزيز مناخ الاستثمار في مصر. وليس صحيحا انك انت الشركات ترفض فتغلق الباب امامها وتقول إن لا بس استاذ هشام، لو استاذ هشام كان في فتره وكان في اعتقد مفاوضات وتدخلت حتى حكومات، اعتقد السفير البريطاني تدخل عشان فودافون يعني الموضوع ما كانش عدى بقى له اكتر حوالي شهرين. ده مش السفير البريطاني بس يا استاذ ايسر، ده السفير الفرنسي كمان. مش هو ده الموضوع ما هو اذا كنت انت بتقول ان انا قعدت مع الشركات وبتفاوض معاهم على مدار شهر او شهرين نعم. في شروط طرح تراخيص الجيل الرابع، طب لماذا لم توافق الشركات؟ اذا هناك خلل ما في الاتفاق او في الجلسات ما بين الشركات وما بين الجهاز القومي لتنظيم الاتصالات. هذا الخلل قد يكون سببه زي ما بعض الشركات اعلنت، قد يكون سببه ان الترددات الجيل الرابع ترددات غير كافيه عشان تنافس، عشان تستطيع ان تحقق قيمه مضافه للمستخدم بتاعها، وقد يكون سببه ان نصف قيمه الترخيص ستدفع بالدولار. طيب اعتقد يا استاذ هشام ان هو ده السبب الرئيسي، لان معظم المفاوضات والبيانات اللي كانت طالعه ان هي كان
دايما في حته ان هو تدبير قيمه الترخيص اللي بالدولار. طيب خلينا برضو نرجع لورا شويه يا استاذ ايسر. ايوه اتفضل. لماذا قرر جهاز تنظيم الاتصالات ان يكون الحصول على نصف رخصه الجيل الرابع بالدولار والنصف الاخر بالعمله المحليه؟ ما احنا قلنا ده قرار سيادي، ده قرار سيادي. لا ده هو ليه اسبابه. ايه هي اسبابه؟ تمام. ان جهاز تنظيم الاتصالات راى عندما طرح الرخصه الثالثه للمحمول اللي فازت بها اتصالات مصر انه لم يحدث ان تم ضخ عمله اجنبيه للسوق المصري، وتم تدبير التراخيص بتاع الجيل الثالث بتاع الشبكه الثالثه للمحمول اللي خدتها اتصالات من داخل القطاع المصرفي المصري وبمشاركه البريد المصري بنسبه 20%. تمام. اذا جهاز تنظيم الاتصالات حينما فكر في طرح او في وضع شرط نصف العمله الاجنبيه كان الهدف الاساسي من هذا ان يتم ضخ اموال او عمله اجنبيه من الشركات الام للشركات المحليه. تمام. حتى تزيد من قيمه العمله، من كميه العمله او من العملات الاجنبيه، ويبقى اسمه استثمار جاي وعمل قيمه مضافه للاقتصاد. هذه الجزئيه انا معاك فيها، لكن يعني خلينا برضو نتفق. هو الحل ان انا اقفل الباب على الشركات اللي رفضت واقول لهم خلاص تاخدوا ما تاخدوش انتوا حرين؟ لا، الحل مش كده. البيزنس لا يضم هذه الطريقه. طيب يمكن امبارح برضو اللي اعتقد جهاز مرفق تنظيم الاتصالات او الوزير كان اعلن ان هو هيتم دراسه طرح مزايده عالميه للترددات الجيل الرابع، والمصرية للاتصالات كانت مقدمه من قبلها عايزه ممكن تستحوذ على الترددات دي. توقعاتك ايه اللي يتم في الموضوع ده؟ طيب انا توقعاتي ان اتجاه الدوله بشكل عام بقى اميل الى جذب الاستثمارات العربيه. تمام. لان انت عارف حضرتك ان معظم اقتصاديات دول العالم نسب كبيره من الاستثمار الاجنبي اللي فيها استثمارات عربيه. نعم. وان الوزير لما يعلن انه هيعمل مزايده عالميه لتراخيص جيل رابع، الوزير جاد فيما يقول. لكن لما حضرتك تطرح تراخيص لجيل رابع وانت اصلا لسه عندك شبكه رابعه وقعت عليها مصرية الاتصالات بالجيل الرابع لسه لم تتم. نعم. هل هتسبق المصرية للاتصالات في تنفيذ المزايده وتنفيذ شبكه اخرى هتبقى شركه 5 او شبكه 5 للمحمول؟ نعم. هل يستوعب السوق المصري هذا؟ ده سؤال. السؤال الثاني، ألا يوجد في الشركات المحمول المصرية اللي هي فودافون وموبينيل واتصالات، اللي هم فودافون وأورنج واتصالات عفوا، الثلاث شركات دول ألا توجد استثمارات عربية؟ لا، واقع الأمر أن توجد استثمارات عربية في اتصالات مصر. نعم. واقع الأمر أن توجد استثمارات مصرية في فودافون ممثلة في 45% نسبة امتلاك المصرية للاتصالات بحسب فودافون. تمام. واقع الامر ان في مستثمرين موجودين مصريين جوه اورنج بتفكر من فتره طويله ان هي تضم شريك محلي. تمام. اكيد. وبتسعى جاهده ان هي طيب. تضم شركه او كيان محلي. لما تعرف مين هو يعني بقول لي عليه. اكيد. ارجو يا استاذ ايسر ان يعني نلتقط الانفاس ونتمهل في اصدار القرارات. جميل. بمعنى ان الثلاث شركات المحمول اللي موجودين في مصر ومعاهم الشركه الرابعه، الاربع شركات دول هم من دفعوا بالقطاع الاتصالات وتكنولوجيا المعلومات المصري طبعا ليتبوأ ويتطور. نعم. ويصل لهذه المكانه. لابد ان نحافظ على الاستثمارات اللي موجوده داخل السوق المصري ولا ندعها تفر بعيدا. اكيد طبعا. ده صالح الاقتصاد المصري. كلنا هدفنا الحفاظ على الاستثمارات، وبرضه كل حد ياخد حقه، الشركات تاخد حقها والدوله المصريه تاخد حقها والمواطن ياخد حقه. نشكر حضرتك استاذ هشام ابو الوفا وعلى مشاركتك معانا، وبرضه مستنيين تشريفك هنا في الاستوديو ان شاء الله هنتكلم عن قطاع الاتصالات بشكل اشمل. شكرا استاذ هشام. اخر موضوع في فقرتنا الاولى قبل ما يجي لنا ضيفنا العزيز الاستاذ يحيى زلط، هنتكلم عن الغلاء والتضخم ونقص الدولار، السياسات الاقتصاديه، الازمات اللي بنعيشها الاقتصاد المصري وخصوصا مشكله الدولار. يعني هل في افكار ممكن تساهم في حل الازمه دي؟
عندنا خبراء اقتصاديين كبار وعلى مستوى العالم، لازم نستفيد منهم ونستمع لهم. أحد هؤلاء الخبراء اللي احنا دايما لازم نقف عند كلامه وأحد حكماء الاقتصاد المصري السيد المهندس هاني توفيق، الخبير الاقتصادي اللي معانا على التليفون حاليا، وهنحاول ان احنا نشوف ايه رؤيته لما يحدث في الاقتصاد المصري بشكل عام الفترة دي. مساء الخير استاذ باشمهندس هاني. اهلا، مساء النور يا فندم. يا فندم، ممكن الحل الاقتراض الخارجي نقدر نقول يساعد في حل الأزمة الاقتصادية في مصر، وإيه شروط استخدام القروض عشان ما تكونش أعباء على الأجيال اللي جاية؟ شوف، إذا كان القرض هناخده علشان ناكل ونشرب بيه ونسد عجز موازنة، فده طبعا يبقى له أثر سلبي على الأجيال القادمة، وهيروح زي القروض اللي قبليه مراحل. نعم. اما اذا كان المقصود بالقرض استخدامه في طبعا قرض الصندوق النقد الدولي بيبقى ستابيلايزيشن، يعني لاعاده الهيكله، ما هوش مربوط ببروجكت فاينانس او بتمويل مشروعات محدده زي الاي اف سي او البنك الدولي. صندوق النقد الدولي بيدينا القرض ده علشان نعيد بيه هيكله اقتصادنا ونقدر نقف على رجلينا، مع قروض تانية طبعا باكج كامله من هو الفجوه التمويليه بتاعتنا حوالي 30 مليار. نعم. احنا بناخد 12 مليار من الصندوق، يبقى في 18 مليار لازم نجيبهم في الثلاث سنين اللي جايين دول من مصادر اخرى غير الصندوق. نعم. طيب، حضرتك يمكن يعني كنت اقترحت من فتره قريبه يعني مجموعه اقتراحات كده ان احنا ازاي نقدر نرشد قليلا من الانفاق الحكومي وانفاقنا احنا كشعب وكمواطنين حتى. فيا ترى ايه هي ممكن بعض الحلول اللي حضرتك تقترحها يا فندم في هذا الموضوع؟ شوف حضرتك، الحل اولا الشرط الاساسي بتاعه اللي انا هقوله ده انه يكون كله باكج كامله. نعم. يعني ما ينفعش نتعامل معاه ببيس ميل زي ما بيقولوا الاجانب او بمجزأ. فانت عندك على 3 محاور لازم نشتغل. الاول، المحور الاولاني على محور السياسه النقديه، لابد من تعويم الجنيه المصري، مش بس تعويم الجنيه انما تعويمه والسماح للفروع البنوك. انت عندك 3750 فرع بنك. نعم. قاعدين ما بيعملوش حاجه غير انهم بيتفرجوا على الدولارات رايحه يمين وشمال مع تجار العمله، وبالتالي يبقى احنا بنعوم وبنسيب الفروع البنوك تشتغل بسعر السوق وبآليات شركات الصرافه، بحيث ما يبقاش حد يقدر يعلى بالسعر لوحده او يوطى بالسعر، ويبقى من الصعوبه بمكان ان حد يسيطر على سعر السوق ويقول هو 13 ولا 12 ونص ولا حاجه. هيبقى في سعر توازني هنوصل له نستعيد بيه الثقه في توفر العرض اللي جاي، سواء من تحويلات المصريين في الخارج او الاستثمارات الاجنبيه اللي هي محجمه عن الدخول في مصر بسبب وجود سعرين للدولار. نعم. فده اول حاجه اللي هو على مستوى السياسه النقديه، زائد حل اخر طبعا جوه السياسه النقديه برضه، وهو ربط الجنيه بسله عملات مش بالدولار بس، لان احنا تجارتنا الحقيقه شركائنا التجاريين مش بس الدولار الامريكاني، وانما عندنا ناس ثانيه كتير. نعم. ده من على السياسه النقديه. من ناحيه السياسه الماليه، انت عند حضرتك قاعدين بنتكلم بقالنا كام شهر في تحويل ضريبه المبيعات الى ضريبه قيمه مضافه واعاده المسمى واعاده، ده كل ده كلام فارغ. نعم. المشكله بتاعتنا مش في مسمى الضرائب، هل هي ضرائب قيمه مضافه ولا، المشكله الخيبه بتاعتنا في عدم قدرتنا على تحصيل. احنا حسبناها قبل كده. نعم. عندنا عجز في تحصيل الضرائب يقدر من 400 الى 500 مليار جنيه سنويا. دكاتره ومدرسين ومحاميين ومهنيين وتجار شغالين كلهم كاش ومحدش بيدفع ضرائب. بالظبط. فاحنا الحقيقه المشكله اللي عندنا على مستوى السياسه الماليه مساله اعاده تشكيل منظومه الضرائب بالكامل، بحيث ان يبقى عندنا فائض، ناخد هذا الفائض نحوله الى دعم نقدي مع الدعم العيني الموجود دلوقتي نلغيه، ونحول كل ده الى دعم نقدي. ده اللي يروح للناس اللي هتضرر من تعويم الدولار، ونصل الدعم لمستحقيه فورا. وانا حسبتها قبل كده انك انت تقدر
بتغطي ل 10 مليون اسره، كل اسره فيهم 2000 جنيه في الشهر. هتبقى عندك الحصيله كلها اقل من الدعم العيني اللي بيتصرف حاليا وبياخدوا غير المستحقين بالتاكيد. تمام. ده الحل، ده المحور الثاني اللي هو السياسه الماليه وزياده الضرائب وتحويل الدعم الى دعم نقدي. الحل المحور الثالث بتاعنا عشان ما اطولش عليك هو مناخ الاستثمار بقى كله. نعم. محتاجين يعني مش بس قانون استثمار جديد، انت محتاج لتنظيم الافلاس، قانون الافلاس، محتاج للكوربشن اللي موجود، الفساد اللي موجود في اماكن كتيره قوي يعاد النظر فيه، لان كل دي عوائق للاستثمار. نعم. مش ممكن البلد هتمشي واحنا لسه شغالين بنفس الاليات القديمه. فندم، يمكن على نقدر نقول لو في محور رابع هو ترشيد الانفاق على مستوى الحكومه، وحتى ممكن كمان على مستوى الافراد. حضرتك كان ليك كلمه كده كان احنا شعب وحكومه متدلعه قوي، ف طبعا ازاي نقدر نرشد ده؟ لا، انت عندك الحقيقه يعني دي حاجه انا كنت قلتها، دي تسبق حتى كل الكلام اللي احنا قلناه قبل كده، وهو ان يبقى عندي لجنه عليا للاقتصاد. اللجنه معنيه بترشيد الانفاق الحكومي. الانفاق الحكومي عندنا راحت فلوس كتيره قوي في قناه السويس، راح كتير في عاصمه اداريه جديده، بيروح في استزراع 1.5 مليون فدان. الحاجات دي كلها حاجات ما يحطهاش ابدا جهاز رئاسي او حكومه من التكنوقراط العاديين. دي لازم يبقى في لجنه اقتصاديه عليا تحدد اولويات الانفاق الحكومي في ضوء ما يطلق عليه الكوست بينفيت اناليسيز او التكلفه الى العائد، وهي اللي تحط اولويات الانفاق الحكومي ايه، علشان كل مليم احنا في حاجه اليه النهارده يروح في مكانه، ويروح بالذات في تشغيل المصانع المتوقفه والامتصاص البطاله وغيره. فالانفاق الحكومي عندنا بالتاكيد محتاج ترشيد ومحتاج اعاده توجيه، مش باغراض سياسيه وانما باغراض تشغيل البطاله وامتصاصها، لان البطاله هي القنبله الموقوته نمره 1 اللي تهدد اي نظام سياسي موجود. اخيرا وبصراحه، شايف حضرتك الحكومه الحاليه قادره على حل الازمه والتعامل مع معطياتها؟ انت ما دام قلت لي بصراحه اقول لك لا، للاسف الحكومه الحاليه بتعمل في جزر منعزله، مفيش رؤيه واحده، ما هماش جايين من حزب. انا فاكر زمان يعني نتفق او نختلف على الحزب الوطني. نعم. انما لما كان يوسف بطرس غالي ورشيد ومغربي واحمد درويش والناس دي كلها واحمد نظيف كانت بتشتغل ومعاها وراها حزب بيدعم اي قرارات هي بتاخده. تمام. النهارده انا بشعر ان البرلمان في وادي والحكومه في وادي، وجوه الحكومه نفسها الوزراء في جزر منعزله. بنشوف واحد بيمنع استيراد القمح، وواحد تاني يروح مطلع قرارات خاصه بالتعليم ملهاش معنى، والكلام ده كله احنا بنلف حوالين نفسنا. الحكومه كلها محتاجه لاعاده اختيار، ولابد احنا كشعب حتى نعرف ايه هي الكرايتيريا او المعايير اللي بيختار على اساسها الوزراء. احنا باشمهندس سيد توفيق، احنا واخدين وعد من حضرتك ان شاء الله بعد اسبوعين هتكون معانا ان شاء الله على الهواء. ده شرف ليا. في انتظار حضرتك. نشكر حضرتك السيد المهندس هاني توفيق على مداخلتك وتوضيحك لواقع ما يحدث على ساحة الاقتصاد المصري. بخبرنا ده انتهت كده فقرتنا الأولى. فاصل وهنرجع نعرف ايه هي مشكلة صناعة الجلود في مصر. احنا في يوم من الأيام كنا مركز موضة، كنا الأحذية والشنط المصرية اللي كانت والحلم لي وأي مصنوعات جلدية حلم لأي حد ممكن يشتريها. دلوقتي للأسف احنا شايفين قدام عينينا مستوى الصناعة تراجع، مستوى الاستيراد هو طبعا طغى بالتأكيد. التأكيد فيه أسباب كتير، عشان كده احنا معانا الفقرة الجاية ضيف عزيز علينا، وهو أحد الأسماء الكبيرة في الصناعة الجلدية، الأستاذ يحيى زلط. الأستاذ يحيى زلط هو نائب رئيس مجلس إدارة غرفة صناعة الجلود ورئيس مركز صناعات الجلود المتطورة.
خليكم معانا وممكن تشاركونا، وارقام تليفونات هتظهر ان شاء الله لما نرجع بعد الفاصل. تشاركونا بارائكم واقتراحاتكم في اي موضوع من موضوعات الحلقه. فاصل ونلتقي. قناة الحدث اليوم في ثوبها الجديد. مش عاوزين كلام كتير، كلامنا كله بدليل. امثالنا شعبية عشان تعرفها انت هو وهي، وجوايزنا 100 بس الاول تعرف تكمل المثل. مسابقة أمثال، اعرف ايه المثل من الصورة اللي قدامك واختار الإجابة الصحيحة. صورتنا واضحة